السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بيكم في فيديو جديد من في الصيدلية. هنتكلم النهاردة عن التهابات الأذن أو ألم الأذن. ساعات بتحس كده بألم في الأذن، يعني ألم سواء في أذن واحدة يعني أو في الاتنين. أحيانا بتحس بإحساس كده للهرش أو بحكة، أو تكون عاوز يعني تدخل أي حاجة في ودانك، سلاكة الأذن مثلا، عشان تنظف ودانك وتبقى عندك إحساس بالحكة مستمر، أو ألم ممكن يبقى ألم شديد شوية، ممكن تصحى من النوم بسببه. أحيانا برضه بتحصل للأطفال الصغيرين وتلاقيهم بيعيطوا من غير سبب، وما تعرفش ايه السبب، وتلاقيه بيمسك ودانه وبيعيط جامد، او ما تعرفش الصراخ بتاعه او العياط جاي منين يعني، او ايه اللي وجعه، بس بتحس اللي هو بيمسك ودانه وبيشد في ودانه. ده طبعا لو كان طفل لسه رضيع يعني. فطبعا ده بيكون التهاب في قناة الأذن، سواء الخارجية أو الوسطى. طبعا بنقدم لك دلوقتي قطرة أوتال، أوتال نقط. طبعا هي استخدامها للأذن فقط. آه، هي عبارة عن قطارة فيها 5 ملي. طبعا هي مزيج من 4 مواد فعالة، مضاد حيوي ومضاد التهاب ومسكن، آه، طبعا ومضاد الاحتقان يعني. فهي بتسهل، بتسكن الألم وبتقضي على البكتيريا أو الفطريات اللي في الأذن. آه، الجرعة بتاعتها نقطة في كل أذن 3 مرات في اليوم، أو في الأذن المصابة، سواء لو هي في أذن واحدة. ده بالنسبة طبعا للأطفال. بالنسبة للكبار ممكن نقطتين من 3 إلى 4 مرات في اليوم. وإن شاء الله تتحسن، يعني مرة يوم بعد يوم بتتحسن، بيتحسن وبيزول الألم إن شاء الله. طبعا في حالة عدم زوال الألم لابد إن أنت تروح لطبيب يعني، يكشف بقى، محتاج تروح لحد أنف وأذن وحنجرة يشوف إيه السبب. ولكن طبعا هي ممتازة وبتجيب نتائج فعالة، وبتقضي على الألم. يعني هي بتساعد المشكلة اللي عاملة الألم تروح، وبرضو تسكنه. ولكن أحيانا بيبقى فيه حاجات أكتر محتاجة تشخيص من طبيب. طبعا لو الألم ما راحش أو ما حسيتش بتحسن بعد استخدام اليوم ويومين من استخدام العلاج، طبعا لازم تذهب للطبيب. نتمنى الشفاء لكل الناس وتبقوا بصحة وسلامة دايما. ما تنسوناش باللايك والاشتراك في القناة فضلا وليس أمرا. طبعا نسينا نقول سعرها متوفرة في الصيدليات بسعر 19 جنيه. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.